صحيت. السلام عليكم، السلام السلام، واش راكم؟ ان شاء الله راكم bien. J'espère que vous allez tous et toutes bien, l'équipe. العائلة تاع Gold Class. على بالي ماشي موالفين نديرو live في الوقت هذا، en tous les cas رانا بزاف طولنا عليكم اليوم، mais c'est pour la bonne cause. تخفيض جديد واسعار جديدة وتحطيم الاسعار من اول وجديد عند Gold Class. Voilà voilà، طلعونا ال live شويه. قلنا لكم ندير لكم تخفيض على تخفيض. التخفيض هذا راح يشمل des articles جدد، اسعار صح اقل من المصنع، كما راني كاتبت لكم في la description. السعر حتى في الترك، في المصنع تاع الترك ما تلقاوهمش، راني ناكد عليها وعلى بالي très bien واش راني نقول. Voilà، سعر ماشي اقل من الجمله، اقل من المصنع بالذات. Voilà voilà، طلعونا شوية ال live جماعه، راه عندنا بزاف les promotions، bien sûr toujours avec les promos. راكم على بالكم ماشي غير les garçons برك، même les filles درت لكم des modèles شابين، زدت حطيت لكم فيهم prix مليح هكذا باش كامل تشريو ان شاء الله، surtout اللي راهم جايين غدوه ما تراطيوش. ايمن سلوم برك خويا. Voilà، ما تراطوش، هذا ما كان. واش راح نقول لكم، اللي راطات les promotions هادو راح تندم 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 تندم. Donc s'il vous plaît بارطاجيو لي ال live، بارطاجيو لي ال live، بارطاجيو معنا، يطلع لنا ال live maximum. نعطي لكم en tous les cas، الناس اللي ما على بالهاش، entre temps نقول لكم برك باللي خدمة التوصيل راها متوفره. هذا راه عاود دخل معنا en promotion. خدمة التوصيل متوفرة toujours، promotion pour les 58 ولايه، 58 ولاية عندنا فيهم خدمة التوصيل متوفرة والحمد لله. تحبوا الباب المنزل، تحبوا المكتب تاع يدين. صح فطورك عبير، الله يسلمك ان شاء الله. سلام ساره من قسنطينه، السلام عليكم. سلام ساره. طلعوا لي شوية ال live، خلوا الناس تشوف. En tous les cas راه عندنا بزاف les promotions، حانوت كامل راه دخلت فيه la promotion هذا. السروال ب 180، عندنا سراول ب 165، des ensembles 220، des ensembles 290، prix مليح بزاف بزاف، اقل من المصنع بالذات. Voilà voilà، je dis ça je dis rien. من الاخر طلعوا لنا شوية ال live، هيا طلعوا ال live باش نتهلا فيكم انا ثاني، toujours ب les promotions ياك، toujours نوعدكم ونوفي بوعدي. كيما الخطرة هذه قلت لكم تدعمونا اكثر نزيدوا لكم promotion على promotion. Alors حنا مازلنا عند كلمتنا، Gold Class مازال شاد في كلمته، toujours les promotions. Promotion جديده، des ensembles costumes كيما هكذا 290، فيهم les tailles، فيهم les couleurs، de 6 mois حتى ل 5، 290 الف برك، prix باطل، صح صح باطل، مانيش genre impossible تلقاو نتوما costume 290. لطلبياتكم تواصلوا معنا عبر تطبيق فايبر هكذا باش نقدروا ريبونديو ليكم، parce que les messages في la page تاعنا راهم incontrôlables، ما نقدروش نريبوندو على la page. Voilà، les joggings تاع زوج 350. المهم بسم الله ما شاء الله، السلعة راها متوفرة pour كيما نقولوا la livraison، كيف كيف راه عندنا الحمد لله كامل نقدروا نليفريو لكم. وراني حيره وتلفت لي باش نبدا لكم عبدو، باش نبداو من هيها، ها من لهنا برك. Alors مازلنا مع les préparations، مازلنا نوجدو. نبداو لكم باول modèle promotion. كان شحال هذا le prix الاول؟ خلاص كان 439، دوكا راهو 290. شوفوا les détails تاعو شحال باهيين، راني ناكد ونقول اقل من المصنع، سعر اقل من المصنع بالذات. Voilà، ماشي اقل من جمله. اصحاب جملة مرحبا بكم. الناس اللي راهم معانا الحمد لله، راكم على بالكم باللي عندنا qualité مليحة بزاف. Bien sûr نتهلا فيك بيسان، اكيد نجي السمانه هذه من خراطه ونجيب ولادي. اخي مازال كاين سلعه promotion الحمد لله، رحيم كاين خيرات ربي الحمد لله، راه كاين الخير القدام. Voilà، ensemble شباب بزاف بزاف، فيه les boutons لهنا، qualité تاع ال pull تاعو هايله. شوفوا la veste جاية خفيفه. Voilà، ensemble عيادي بامتياز و modèle unique صح، وراكم على بالكم الزبائن تاعنا يعرفونا بلي نخدموا غير الحاجة الشابه. En tous les cas هذا العمر تاعو راه من 6 mois حتى 24 mois. وزيد زيد زيد وشنو ثاني في بصح شنو يلبس شوية، ماشي 24 mois قد قد، تقدروا يلبس حتى 3 ans هكذاك بالتقريب. هذا بالنسبة للموديل الاول 290 الف، ما يكونش راح تلقاو هاد ال prix ailleurs، impossible، ما يمكنش. Voilà، نزيدو نعطو لهم quoi، on passe ال modèle واحد اخر pour les filles. قلتوا لي راكي ديري غير الذراري غير الذراري، alors c'est pas le cas. صح هنايا الاولاد دايرين لهم des promotions شابين، parce que علاه الحمد لله عندنا تشكيله ذكور، لا التشكيل الذكور عندنا لا يعلى عليها. وانما البنات ثاني عندهم نصيب من التخفيضات. حوايجك راهم هايلين، الله يسلمك، صحة فطوركم كامل. صح، هذه la robe le prix تاعها الاول شحال؟ 529. هذه تاع deux 5، donc 579 الف. من 579 نقول لكم le prix جديد 330 الف. Voilà، 330، je dis ça je dis rien. Pour les tailles راه فيها من عامين حتى ل 13 سنه، bon من عامين ل5 سنين عبدو 330. عندنا ثاني من 6 ل9 سنين، كانت 629، راهي دوكا ب 360 الف. فيها les couleurs، دوك نعتو لكم les couleurs، نفس les couleurs اللي رانا نعتو فيهم دوكا فيهم كامل. وزيد فيها المخيره العمر اللي انكم تحوسوا عليه كامل تاع من 10 ل 13 سنه. L'ancien prix تاعها كان 679. كان 629. Donc ودوكا le prix جديد 390 الف. Voilà، impossible تلقوا une robe في العمر هذاك ب 390 الف، يعني من 10 ل 13 سنة impossible تكون ب 390 الف، محال محال ومحال. محل ما شاء الله، فعلا الزبون ملك عندكم، الحمد لله يا ربي. المحل محلكم، وواحد ما يقول لكم واحد ما يدي يروحوا ليكم ولا، parce que صح كامل راه في الزبون. مرحبا بكم كامل، ربي يقدرك، اللهم امين. الدعوة ان شاء الله تكون ساعة استجابه، دوكا هذه هي الدعوة اللي نحتاجوها في ال moment هذا. الله يسلمك ام ياسين. Voilà، سامحوني مانيش نقرا بزاف les commentaires، mais هاكم تشوفوا le prix imbattable، اقل من السعر تاعها في المصنع بالذات. تروحوا دوكا تشريوها، ما تشريوهاش بهذا ال prix رانا نبيعو فيه هنايا دوك. وكيما تحبوا، التجار راهم على بالهم والزبائن راهم على بالهم، والسلام عليكم. ما كثروش الهضرة بزاف. Rapport qualité كاين، prix كاين، variété كاين، الحمد لله. العمر تاع العمر كامل disponible. Ça fait plaisir تدخلوا un magasin كبير تلقاو فيه واش راكم باغيين من ال A ل Z، genre تكسو ولادكم à la fois تجو خارجين. Ça c'est pas donné à tout le monde، ماشي كاع les magasins موفر لكم هاد الميزة هذه، غير حنا برك. وسعر اقل من المصنع بالزايد. Voilà، راني قلت لكم le prix تاعها راه 390 الف، 10 حتى 13 سنه. صغيرة تاعها عبدو شحال؟ 320 ولا 30؟ 330، pardon، مازلنا ما حفظنا شوية les prix. En tous les cas فوتو لهم ال garçons، صح، même pour les garçons انا ما نسيناهمش. Les garçons boys كيف كيف، على بالنا بلي يزعفوا علينا، donc pourquoi pas نزيدو ندير لهم حتى هما promotion شابه تخرج عليهم. Alors avant de commencer je vais vous montrer le rayon pour les garçons، مازال الخير للقدام. Pour commencer راح نبدا لكم بواش عبدو؟ هاي راه الموديل الاول، دوك نعت لكم انا هاد la couleur، le temps نبدو les deux couleurs الاخرين. موديل تاع عيد بامتياز. Regardez-moi، l'ancien prix 539، راه 320 mille، 320 الف، 320 برك. وين تلقوا نتوما ensemble هكذا، بونطالون جاي كيما نقولوا في البيج هكذا؟ عندكم فيه les tailles، pour les tailles 2 à 5 ans. هذه نعطيها لهم عبد، c'est bon، نعطوا لهم couleur الاخرى. Les couleurs كامل شابين بزايد، كيما يقولوا الزبائن couleur تنسيكم في خوتها وموديل ينسيكم في خوه، وروحوا نتوما وخيروا في راحتكم. خدمة التوصيل متوفره. بالنسبة l'adresse تاعنا ولاية سطيف، لاصقين في la maison موبيليس تاع ولاد ابراهيم، وين كانت plutôt فاتحة la maison موبيليس. Sinon اللي ما عرفوش la maison موبيليس، باينة بلي تعرفوا بيتزيريا مهدي، genre فوق بيتزيريا تاع مهدي و en face الزغبي، المفروشات الزغبي. Voilà، هذه هي، هذه هي، هذه هي، هذه هي. شوف، prix imbattable 320. وكيف كيف حتى هذا سعر المصنع ماشي هكذا. Voilà، من الاخر راني ناكد برك. جابوني في الفايبر عبدو، حشموا répondre الناس في الفايبر. ما répondيناش اليوم في الليل برك parce que في الليل ما نخدموش تاع livraison، c'est rare وين répondيو في الليل. غدوه الصباح ان شاء الله نجاوبوكم، تحيروش رواحكم، راكم بزاف، donc soyez compréhensifs. Voilà، 290 كالعاده. نعطينا les costumes تاع 290 عبدو. Donc نبداو لكم les modèles تاع 290، كيما هذا 290، 290، 290، 290، 290. 290، 290 حتى هذا، وهذا ثاني 290. vous voyez donc le prix راه كاين الحمد لله. les costumes شابين ومع توفر الكميات من اول وجديد. قال لك راني نبعث من البارح. الله غالب، قول له كاين الناس قبلك، الله غالب. ولا moment تاع البارح répondينا عليهم، عبدو واش بيك؟ انا répondيو mais الله غالب des fois. لا، كان تاع البارح تاع قبل 12 مازال ما répondيناش، بصح تاع البارح répondينا. عاودوا بعثوا برك يطلع. des fois يعقب message des fois. اه، لي ما répondيناش عاودوا رسلوا برك message، ما تعيطوش، رسلوا غير message برك. voilà 290. شفتوا la variété؟ هذا 290 وهذا 290 وهذا 290 وهذا 290. le choix تاع les couleurs راه كاين. pour les tailles من 6 شهور كيما هذو راني نقول لكم، من 6 شهور حتى ل5 سنين. ما شاء الله، les motifs شابين، les couleurs شابين، شوميز شابه، بونطالون شباب avec la ceinture، يخرجوا لي داك حاطه. voilà هذا ثاني 290 ب les couleurs تاوعو، 290، 290، 290 الف برك. l'âge فيه من 6 شهور حتى ل5 سنين. مازال كاين تخفيض؟ نجيك غدوه، راني بعيده. اكيد اكيد راه كاين. voilà عبدو، واش نسينا؟ مازال من هنا. روح زقسي رحيم. روح شوف لي دقيقة مني برك. toujours مع les promotions، واش عندنا ثاني pour les garçons؟ عندنا ثاني les costumes فيهم بزاف les couleurs، 290. شوفوا اللي ربحت السمانه اللي فاتت، elle a bloqué son compte، ما لقيتهاش، donc راح نمدوا لها مهله تاع ال bon تبدل. معليش، وقت ديتي اختي سيرين؟ وقت ديتي الموديل برك؟ هذا اللي كنت نعتو لكم قبيلها ليكم porter. voilà هذا 290، هذا 290. en tous les cas مرحبا بكم غدوه ان شاء الله، نخدموا على 10 تاع الصباح. هذا style بزاف باهي. 10 تاع الصباح نكونوا فاتحين. مرحبا بكم كامل في جولد كلاس من 10 حتى 5:30. راني نأكد 5:30، ديروا حسابكم 5:30. من بعد نفتحوا بعد الفطور. اللي ملحقش على 5:30 يجي بعد الفطور على 8:30. كيفاش ديري؟ مش مشكل، قلت لك وقتها ديتيها برك، répondي لي. voilà sûr. هاي مازال عندنا des ensembles واحد اخرين en promotion. ما بدلنا نعتنا لهم، نعتو لهم هذا الموديل 290 تاع ال costume، كيف كيف 290، 290، 290، 290. voilà prix imbattable راني نقول لكم. معليش مامات ادريس، ماشي مشكل. voilà prix imbattable، regardez-moi la surprise. نعتو لكم قبل ال prix، من بعد نعتو لهم الموديل. ولا واش قال عبدو؟ ال prix القديم 579، prix جديد 320. ونخليكم تشوفوا l'ensemble في راحتكم. ensemble بزاف شباب، بزاف باهي. شوفوا بشوميز مع la veste مع بونطالون. يا الاخ والله يا الاخت ليك وتقولوا répondيو في الفايبر، انا répondيو، انا قلنا لكم انا répondيو، انا في ثلاثة répondيو على les messages. راه بزاف la charge، donc اعذرونا. دوكا ما نقدرش دوكا نروح نهز التليفون ون répondi. دوكا وقت انا مسكرين الحانوت، même si نهز التليفون ما نقدرش répondi لكم. غدوه ان شاء الله ونهزو répondيو عليكم، ماشي مشكل. السلعة راهي كاينه، مش راح تخلص. voilà les tailles مازالهم disponibles. راني قلت لكم كي نديرو promotion نعطيوها حقها، ماشي نديرو زعما على une pièce ولا deux pièces ونقول لكم هذوما ال promotion، بعد كي تجيو تشريو خلاص الموديل. لا لا، الحمد لله خير راه كاين وكاع تقدروا تشريو ان شاء الله. donc ne vous inquiétez pas، غدوه ان شاء الله répondو لكم في الفايبر، ما ديروناش la pression برك، هذا ما كان. voilà le prix تاعو راني قلت لكم شحال. في les couleurs ثاني، donc قل من سعر المصنع. هذا هو، هذا كيف كيف ما تلقاوش ب le prix هذا. روحوا دوروا partout ما تلقاوش، راني متاكدة من واش راني نقول لكم. le prix شحال عبدو؟ تفكرني. 300 320 mille. voilà من 579 320. voilà كيما هكذا. عندنا ثاني les costumes راني قلت لكم تاع 290 متوفرين. Voilà. سومه هايلة و qualité روعه، الله يسلمك. كيما هكذا نكونوا وصلنا la fin تاع la vidéo تاعنا. راكم تسهروا، الله يبارك، ما شاء الله، même si الاخر راكم قاعدين معنا، ça fait plaisir. تهلاو في رواحتيكم. Toujours avec les promotions 399 هذا، toujours avec les prix imbattables تاع Gold Class. تهلاو في رواحتيكم، غدوه ان شاء الله صحة سحوركم d'ailleurs، ونتلاقاو غدوه ان شاء الله في المحل باذن الله، مرحبا بكم. Sinon la livraison راني قلت لكم سعفونا شوية وخلاص، 320 في بلاصة 539. Voilà، العمر هذاك تاع 320 راه من عامين ل5 6 سنين. Voilà، تهلاو في رواحكم. وستة تاو تلبس هي اللباس هذاك، toujours مع les promotions. الحانوت راه برعاية 290 الف، وروحوا وتشوفوا وخلاص. صحة سحورك، الله يسلمك ان شاء الله جميل هارون، الله يسلمك. Voilà، تهلاو في رواحتكم، غدوه ان شاء الله الى الملتقى و bye bye. صحة سحوركم، دمتم في رعاية الله وحفظه.